غادي نشارك معاكم واحد المشروع سهل وبسيط بدون ماتريال، فقط غير من المنزل ديالك، بدون رأس المال. تقدر تدخل فيه مبلغ كبير. فقط تبع الفيديو من الاول حتى الاخر باش تستافد، وشارك معاكم الفيديو مع شي واحد اللي ما كتعرفهمش خدامين باش يستافدوا من هذا المشروع ان شاء الله باذن الله. يلا خليكم مع الفيديو. كما كتشوفوا الخوت، هنا عندنا كيلو ديال الكاوكاو، هنا مقشر الخوت، كنشريه مقشر انايا. وهنا عندنا 2 كيسان ديال السنيده باش نصوبوا العسل ديالنا الخوت. هنا عندي 2 كيسان ديال السنيده عامرين ديال العنبه كما كتشوفوا هنا في الفيديو هنايا. وتنجيبوا شي كاس ديال الماء. هنا عندنا 8 كاس. هنا ملي كنديروا 2 كيسان ديال العنبه كنديروا كاس ديال الماء تقريبا. هنا الخوت عندنا 300 350 غرام ديال السنيده، وكاس ديال الماء 100 غرام ديال الماء، وطريف د الحامض باش نصوبوا العسل ديالنا. هنا تنجيبوا الكاسرونه الخوت كما كتشوفوا هنايا، تنخويو فيها السنيده ديالنا الخوت. ها نتوما هنا ضروري تجيبوا شي كاسرونه اولا شي طاوه تكون كبيره الخوت باش نصوبوا فيها العسل ديالنا، ونخلطوا فيها في نفس الوقت، نخلطوا فيها باش ما تعذبنا ما والو. كما كتشوفوا هنا انا خويت السنيده ديالنا، وهنا غنضيف عليها الماء. هنايا 800 غرام اولا 120 غرام ديال الماء. وكنجيبوا الحامضه ديالنا هنا باش نقطروها هنايا باش نصوبوا العسل ديالنا. وضروري الخوت اما الحامض اما سنيده الحامضه باش كنهرس العسل ديالي باش ما تجينيش مطوبه. هنا تندير طريف ديال الحامض هذا باش ما تجيش. هذا انا كنفضل الحامض. الحامض كيعطي واحد النسمه زوينه الخوت. هنا تنجيب شي طبيسين، كنخوي الكاوكاو ديالي باش ندخلو للفران يتحمر. هنا انا خوت انا خويت الكاوكاو ديالي كما كتشوفوا هنايا، وكنسرحو مزيان على الطبسيل كما كتشوفوا هنايا. انا سرحته على الطبسيل ودابا غندخلو للفران كما كتشوفوا الخوت. حنا دخلناه للفران ها نتوما. وهنايا تنشوفوا العسل ديالنا واش طابت ولا مازال. كما كتشوفوا هنا راه ضروري خصني نبقى نخلط بالشويه بالشويه كما كتشوفوا هنايا. هنا ها هو الكاوكاو ديالنا كما كتشوفوا الخوت. انا تحمر هنا نحاول نختصر عليكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل الخوت. هنايا ها هو الكاوكاو ديالنا كما كتشوفوا تحمر، ودرتو في الاخر في شي طاسه ولا هادي، وكتغميوها الخوت بشي شطيطه اولا بشي ميكا. هنا انا فضلت نغمي بميكا باش كيبقى سخون الخوت ما يبرد ما والو. كما كتشوفوا هنايا خص ضروري تغمي باش ما يبردش. خصنا كاوكاو يكون سخون والعسل ديالنا حتى هي تكون باقا سخونه. ها نتوما كما كتشوفوا هنا تنقيسو العسل ديالنا في شي طبيصه ديال الماء، نشوفوها واش باقا تجمعات ولا مازال الخوت. هنا كتعطيني مازال ما بدات تجمع الخوت. خص العسل ديالنا حتى تبدا تجمع عاد هذا عاد نطفيو عليها. كما كتشوفوا هنا كنجيب شي طبسيل كندير فيه ميكا. ضروري شي طبسيل الخوت باش كدير فيه شي ميكا. هنا بزاف الناس يقول لي لا دير الكاغيط، دير الكاغيط ديال الحلويات. هذا الخوت راني جربتهم، واخا جربت الكاغيط ديال الحلويات كيلصق لي في النوكا، حيت النوكا كتكون معسله وكتبقى تلصق ما كتبغيش تحيد منها. هذا كنفضل انا ميكا اولا السلوفان الخوت، راه ما كدوب ما والو. راه الخوت راه كتبقى شاده راسها واخا تخوي عليها العسل ولا هذا اي حاجه كيبقى لا والو. كما كتشوفوا هنا انا وليت بدات نفس الطريقه. هنا كنشوف العسل ديالي واش بدات تجمع ولا مازال. كما كتشوفوا هنا راه العسل ديالنا بدات تجمع، اللهم بارك. هنايا خصها تبقى تجمع في يدك تولي كتكور الخوت. كما كتشوفوا هنايا العسل ديالنا كتكور في يدي. هنا كنجيب الكاكاو ديالنا يكون باقي سخون الخوت. انا مازال ما حيدتلو الميكا، حتى نبغي نخلط عاد نحيد الميكا. كما كتشوفوا هنا باش يبقى سخون، يبقى شاد راسو سخون والعسل تكون سخون. كما كتشوفوا العسل ديالنا راه باقا فيه هذاك البويقه تاع الخوت. وهنا الكاوكاو ديالي كنخويه غير شويه، ما كنخويش كلشي. وهنا كنبقى نخلط بالشويه عليا باش ما يعذبنيش. الا خويت كاوكاو كامل غيعذبني الخوت، ما غتبغيش نساجم ليه العسل مع الكاوكاو باش تولي نانوكا ان شاء الله. هنا انا عاوتاني ضفت نص المقدار عاوتاني ديال الكاوكاو، كنضيف غير بشويه الخوت. كما كتشوفوا هنا تنبقى نخلط حتى ينسجم ليا العسل مع الكاوكاو. هذا كما كتشوفوا في الفيديو. غير تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهموا. راه الطريقه سهله الخوت، راه ماشي شي حاجه صعيبه كما كتشوفوا هنايا. وراه حاولت نختصر لكم الفيديو، راه الفيديو طويل، راه فيه شي ساعه ديال المكانه، وحاولت نقصروا لكم باش ما يجيكمش طويل الخوت. ها انتم كما كتشوفوا هنايا. هنا انا باقي كنخلط الكاوكاو ديالي تيدخل مع العسل، تدخل العسل مزيان هنا الخوت. ها نتوما وبشويه عليك الخوت. ملي كيكون عندك العسل سخونه باقا طايبه وكاوكاو باقي شاد السخونيه الخوت، كتخلط على خاطرك ما يعذبك ما والو. تخوي في الطبسيل ديالك وعاد تخدم على خاطرك. هنا كما كتشوفوا هنا انا باقي كنخلط. ها نتوما هنا كنحاول ينسجم لي العسل مع الكاوكاو باش ما يجونيش مفرششه الخوت. راه ضروري خص العسل تدخل مع الكاوكاو.
هنا كيما كتشوفوا الخوت، ها نتوما راه الطريقة ساهلة ماشي شي حاجة صعيبة. راه كنت كنشارك معاكم بكمية كبيرة، قلتوا لي بقى تحط لنا الفيديو تمن كيلو باش نعرفوا. ها نتوما الطريقة ساهلة، راه كيلو غرام كنديروا فيها 2 كيسان ديال السنيدة. إلا كاين اللي كيبغيها حلوة الخوت يقدر يدير لها 500 غرام، 500 غرام ديال السنيدة وكيلو ديال الكاوكاو. هنا الناس كيبغيوها لي شوية ما تكونش حلوة، الناس الكبار كندير هنا غير 350 غرام ديال السنيدة باش نصاوب العسل ديالي. كما كتشوفوا الخوت انا جبت الطبسيل وكنخوي فيها الكاوكاو ديالي هنا. وبزاف ديال الناس تيقولوا لي واش ندير كاوكاو الاخر مهرس ولا ندير كاوكاو صحيح كما هو. الخوت انا كنديرو هنا صحيح على حساب باش يعطيني الكميه بالزياده باش نخدم بها الخوت. الا جيت هرستو ما غيعطينيش كميه بالزياده. كما كتشوفوا الخوت هنا، الى هنا عندي كيلوغرام، هاد الطبسيل راه كيهز كيلو. هنا راه كيهز هاد الطبسيل هذا كيلو. الا درت انا كيلو راه ما يلا يعمر لي الطبسيل. ولكن هنا الخوت راه كيعطيني كميه كتر. ها نتوما غتشوفوا في الفيديو هنايا راه كيدبر ليا الكميه ملي كنديرو الصحيح. هنا أنا كنخدم بها. إلا بغيتو تصاوبوها نتوما للدار الخوت يمكن لكم تلاخرو، يمكن لكم شنو سميتو تهرسو كاوكاو تدقدقوه شي شوية الخوت باش تيجي واحد شوية مفرشش وما يجيكمش قاصح. كما كتشوفوا هنا الخوت أنا هنا كنحاول نبريسي وفي نفس الوقت كندخل مع دوك الجنيبات باش ما يبقاش الفراغات. ضروري خصني نبريسيه مع الجناب باش ما يبقاش الفوقا طالع ويجي مقادد الخوت كما كتشوفوا هنا باش ما يجي نقطعو ما يديرليش بزاف ديال شنو سميتو ديال الروتوش كما كتشوفوا هنايا. ها نتوما الخوت كما كتشوفوا هنا كنخوي المعلقه. ها نتوما وراه شاط لي بزياده الخوت في الكاسرونه كما كتشوفوا هنايا. ها نتوما نحاول نبريسيه مزيان هنايا مع الجنيبات. هنا غنجيب شي حاجه، ها نتوما كيما هادي انا نجيب شي حاجه باش نبريسي بها. راه ضروري شي حاجه نبريسي بها. وضروري هنايا هنا كنجيب الماء، انا ضروري كنفزقها بالماء وكنغسل يديا كما كتشوفوا. هنا الخوت كيقولوا لي بزاف ديال الناس دير الليكات. هنا الخوت الا درت الليكات الخوت غتبقى تلصق لي النوقه في يديا، عفوا كتلصق لي في يديا. هنا تنفضل انا نبقى نغسل يديا على ما ندير هذيك الاخرى. كيعذبوني الليكات كما كتشوفوا هنا. تنحاول نبريسي مع الجنيبات باش ما يبقاوش هذوك الفراغات. ها نتوما الخوت هنا كنبريسيه بشويه. هنا الا ما كانش عندك هذه الخوت يمكن لك تبريسي غير بشي خشبه. هنايا كما كتشوفوا هنا كنحاول نبرك معجنه باش يدخلوا داك الفراغات ما يبقاوش هذا. حتى ديك الطريفات اللي معجنه ما يبقاوش خارجين كما كتشوفوا هنايا. هنا كنبريسي مزيان هنا. وضروري خصني نفزق هذيك. بزاف ديال الناس غتلصق ليهم في يديهم ولا هذا يحاول يستعمل الماء. بزاف الناس شوم كيديروا الزيت الخوت ومنهم انا تاني كنت كندير الزيت. ولكن الخوت ملي كتجي تاكلها كتشم فيه داك النسمه ديال الزيت الخوت ما بقيتش كندير انا الزيت وليت كنفضل غير ندير الماء باش ما تلصقليش. كما كتشوفوا هنا الخوت هنا كنفزق هذيك. ضروري كنعاودها بالتفزاق الخوت باش ما تلصقش فيها حتى هي الخوت. ها نتوما وهنا كنحاول نبريسي مع الجناب كما كتشوفوا هنا انا كنحاول نبرك عليها مزيان باش تبريسي. رغم هذه اللي خدام بها انا هذه غير ديال البلاستيك الخوت ما كتبريسيش مزيان. الا كانت عندكم شي وحده ديال الحديد افضل ولا شي خشبه الخوت ونبقى نبريسي بها. راه عادي الخوت راه اي حاجه تقدر تبريسي بها الخوت. هنايا كما كتشوفوا هنا هنا كنبريسيها مزيان باش يدخلوا مع الجنيبات الخوت. وهنا كما كتشوفوا الخوت انا جبت الخشبه كما كتشوفوا هذيك راه ديال البلاستيك ما ساعدتنيش كاع. هنا تنحاول نبريسي بهاد الخشبه هذه مزيان باش يدخلوا هذيك الطريفات مع الجناب. وهنا ضروري كنبريسي مع الجناب. راكم كتشوفوا في الفيديو هنا كنركز بزاف على الجناب. علاش؟ باش ملي نجي نقطع الخوت ما تعذبنيش باش ما يعطيونيش هذيك الفراغات في تقطع الخوت ملي نجي نقطع النوكه ديالنا. وراه الطريقه سهله الخوت. ها نتوما هنايا من بعد ما الاخر بريسيناها مزيان كما كتشوفوا. ها نتوما الشكل كيفاش طلعت الخوت. هنا ها نتوما مبريسيه مزيان اللهم بارك. وجايه الكاكاو ديالنا. وهنا كما كتشوفوا الخوت ها نتوما ها هو الطريف هذا شاط لي في الطبسيل. هنا ما حاولتش الاخر ندقدق كاوكاو ما يجيش مهرمش كاوكاو. هنا خليته صحيح باش كيعطيني كميه كثير. كما كتشوفوا هنا ها الشكل ديالها النهائي الخوت كيفاش طلعت اللهم بارك. هنايا راه الطريقة ساهلة اللهم بارك. راه ماشي شي حاجة صعيبة الخوت. راه كنشارك معكم أفكار مشاريع راه ساهلة الخوت. كما كتشوفوا هنا من بعد ما حيدت ليها ميكا كما كتشوفوا هنايا. ها نتوما ها نتوما اللهم بارك. هنا راه باقا معسلة اللهم بارك. هنا خوت لو وصلتو حتى لهنا ما تنساوش ديروا لنا واحد لايك
ومتابعة للقناة وشي كومونتير زوينة الخوت باش تحفزونا نكملو لكم في أفكار مشاريع اللي تقدر تساعدكم الخوت هنايا. اللهم بارك. هنا الخوت هانتوما كنجيب الموس، كنجيب شي موس ولا هذا شي حاجه باش تقطع بها. هنا انا جبت الموس، وهنا ديجا الخوت هنا انا راه ولات صافي الخوت، هنا راه ديجا العباره صافي، وليت العبارات كنجيبهم مقادين الخوت. يلا الخوت انا نخليكم مع الفيديو الخوت، ديالنا سيدي كتبت الهضره، انا ما كنتش نخليكم مع